انت مالك دي مين ولا بعمل معاها ايه؟ انت مالك؟ انت بتقولي اي كلام عشان تداري على عملتك السودا ولا ايه؟ انا ما بقولش اي كلام يا بحر، ولا انا عملت عامله سودا عشان اغطي عليها. انا كنت عاوز اتكلم معاك وما عرفتش اتكلم معاك في البيت، قلت امشي ورا هيما يمكن اعرف انت بتقعد فين، ولقيتك في دنيا جديده مع واحده احنا ما نعرفهاش، ومن حق اعرف دي مين يا بحر. واحد ما اعرف اتدبست فيها بسببك. بسبب انا؟ ايوه بسببك. يوم ما عرفت بصهرتك المهبله دي خدت عربيه عم حسب الله، كنت بجري كيف المجنون، قبضتها، كان لازم ارجع لها عشان اطمن عليها. بس دي حكايه دلها كتير يا بحر، ولا انت لساك لحد دلوقتي بتطيب بخاطرها؟ وبعدها لك يا زينب، ويا ترى هي اللي جابت لك الخلاجات الجديده دي؟ هم يا زينب عشان نعاود قعدتنا العفشه دي ملهاش اي عازه. يلا قعدتنا عفشه وقعدتك معاها زينه؟ انت عايزه ايه يا زينب؟ عاوز اعرف انت بتحبها صح يا بحر؟ ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ بقول اللي شفته اللي شايفاه في عينك دلوك. ملوش حاسه الكلام ده يا زينب، انت لسه صغيره. انا مش صغيره يا بحر، انا كبرت وبتقدم لي عرسان. طب همي همي عشان نعاود، اختك زمانها قلقانة عليك. يلا بتحبها كيف ما حبيت حبيبة يا بحر؟ ايه اللي شاب سيرة حبيبة دلوقتي؟ كفاية كلام فارغ، يلا عشان نعاود. يلا بتكدب عليا ولا بتكدب على روحك؟ كفاك يا زينة، كفاياك انت. وحس. حس بيه؟ حس بيا. بيكي اسكت عمري بحاله عشان عارفه ان في قلبك حبيبه، كانت النار بتبقى في قلبي جايده وانا بتخانق معاك ومش عايزه حد يحس. كنت بمثل اني بكرهك عشان محدش ياخد باله، بس لا يا بحر، بعد ما حبيبه راحت انت من حقي يا بحر، وانا مش هسيب حد ياخد حقي مني.